اليوم ما لقينا حتى لقمه يا بطيط اختي. انا فيا جوع بزاف اناناس وما بقيتش قاده حاسه براسي نقدر ناكل اي حاجه من القهره. والله يا قلبي كيضرني ملي كنشوفك فيك الجوع. عافاك ما تخلينيش، ما تمشيش وتخليني بوحدي في هاد الدنيا القاسيه. سمحي لي يا روحي، خاصني نمشي نخدم ونبدل حياتنا. تسناني والله حتى نرجع ليك وما نخليكش تعاني. واه شحال هادشي غزال. فينك بطيط اختي؟ راه انا وياك ما شفنا والو، ولكن دابا المهم عندي نلقى خدمه. واش سبق لك خدمتي في البني ولا هذه اول مره؟ لا سيدي اول مره، ولكن انا راجل ديال التماره والخدمه وما كنخافش. عجباتني الثقه ديالك. من اليوم راك خدام معنا، ولكن الخدمه هنا صعيبه بزاف. يا ربي اسمح لي، عمري تخيلت نولي كنسرق باش نعيش، ولكن الجوع دار فيا ما بغى. شحال وانا كنتسناه، واش مازال كيتفكرني ولا نسى البطيخه اللي كانت كتعيش غير بيه؟ قلبي باقي معاها. صبري شويه يا حبيبتي، راه قربت نحقق الحلم ونرجع ليك. الاناناس، راك خدمتي بضمير وتستاهل صح كل سيدي. خير. شكرا عندي من ليك قلبي. ترقية كبيرة. والله حتى انا غادي نكون قد المسؤوليه. الجوع كسرني والدنيا ظلماتني، ما بقيتش عارفه شنو ندير باش نعيش. اخيرا خرجت من الفقر، دابا الحياه تبدلات، ولكن واش قلبي تبدل حتى هو؟ واش غادي يرجع اناناس لعند الحبيبه ديالو بطيطيخه ولا غادي ينساها؟ هادشي اللي غادي نشوفوه في الجزء الثاني من هاد القصه.